السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أحبتي من جديد. إخواني الجزائريين، جبت لكم واحد الخبر موثوق 100%. هذه رسالة للإخوة الجزائريين. بصراحة حز في نفسي أن نشوفهم في الخرجات ديالهم في وسائل التواصل الاجتماعي وفي الإعلام ديالهم حايرين بخصوص داك السيدة، ملكة بورويل ولا بوراوي ولا على أي داك اللي كيقول عليها الإعلام الغربي بأنها ناشطة حقوقية وبأنها طبيبة وبأنها صحفية، والجزائر كيقولوا عليها بأنها ما كاين والو من هادشي، عا الكذوب في الكذوب. على أي أنا جيت لهنا في هاد الفيديو باش ننصركم وباش نقول الحقيقة كيف سمعتها أنا من طرف واحد السيد موثوق به. أنا غادي نقولها لكم. الرسالة اللي وصل ليا هي سرية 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 للغاية، الله يرضي عليكم. هذا سر كلفني به هذا السيد هذا وبغيت نوصلو لكم وانتم حافظوا عليه، الله يرضي عليكم، ما تفشوش به. تبعوني حتى لاخر فيديو، انا غادي نقول لكم هذا السيد بالضبط شكون هو. هاد اللي كيقول عليها الغرب بأنها ناشطة حقوقية وصحفية وما إلى ذلك، كيفاش دارت حتى خرجات ومشات لهي ومشى لذاك الكذوب ديال الإعلام. ما تيقوش في الإعلام، كيكذب كيكذب والله كيكذب كيكذب بزاف، بأن بغى يدير لكم المشاكل مع فرنسا. والله إلا بغى يدير لكم المشاكل مع فرنسا، بأن راه حكا راه المخابرات ديال فرنسا وبأنها هي اللي متورطة في التهريب ديالها. وكيفاش المخابرات الفرنسية، شوف بعدا الكذوب، المخابرات الفرنسية تورط في التهريب ديالها وهي ساكنة في البلاد في الجزائر. كي غادي دير ليها؟ كي غادي دير ليها وهي وعلاش غادي تهرب؟ راه تديها عين باين. شوف بعدا الكذوب. شي وحدين اخرين كيقول لك لا حكا راه le Changarnier، le Changarnier شنقريحه بان راه كان اتفق معاهم فاش مشى في ذاك الزياره وقال لهم بان قالوا ليه بان جيب لينا هذيك الناشطه ويا دار ما دخلك شر. وحتى بعض المعارضين الاخرين معليش ذكور معليش، لا عطينا غير الاناث المعارضات اللي كيقولوا عليهم معارضات وكذا، قال لهم راه كاين عندها متابعه قضائيه. هذا le Changarnier كان كيدافع، ولكن قالوا ليه انت منا وحنا منك وانت الممثل ديالنا في الاقليم الجنوبي لفرنسا، راك عارف كيفاش غادي تخرج. هذه هضرات كلها كيقولها الاعلام، ما تيقوش فيه، كيكذب. بان le Changarnier طبخ معاهم هذه المساله في فرنسا وجا وقالها لعمي طبون، لعمي تبون، وقال لها ودي راه شنو قالت لي فرنسا وكيفاش غادي نديروا العمليه، كيفاش باش نصيفطوها لفرنسا هادشي كلشي كيقولوا الاعلام، ما تيقوش فيه، ما تيقوش فيه، كذوب كذوب كذوب. انا جبت لكم الحقيقه كي دارت هاد السيده حتى هربت وكي دارت حتى وصلت لفرنسا. وقالوا لي انت عارف انت لان شنقريحه وحل، كيفاش غادي ندير باش انا نهربها؟ ايوا نديوها وصافي، الا كنتو منا وحنا منكم ديوها وهنيو السوق. قالوا لي انت عارف مولف بهاد الخزعبيلات وهاد الفبركات والمصطنعات، امسي le Changarnier مولف حرق سيتي زوزو ونسبتيها للمروك، ومولف كتقول لهم بان كيدخل الكيف، كيدخلوا لنا المخدرات وانت كتجيب لهم 2 غرام ديال الحشيش المهم مولف كتقول لهم بان كاين الارهاب وكتجيبهم من ليبيا وتخبيه في الصحراء. عندك سوابق امسي le Changarnier وانت خدامنا الوفي، فبرك المساله. هادشي كلشي كيقولوا الاعلام، ما تيقوش فيه، ما تيقوش فيه، لا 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 لا، هادشي كلشي راه بغاو يخلقوا لكم مشكل مع فرنسا، والله بغاو يخلقوا لكم مشكل مع فرنسا. وكاين شي واحد كيقول لك راه المساله راه تقطعت العلاقات، راه عيط عمي طبون السفير اللي كان في فرنسا من اجل التشاور، وفسروها بعض الاعلاميين قال لك اودي هذيك غير مجرد طبخه، راه وصاو بها le Changarnier، قالوا ليه ما تخافش حنا شنو غادي نديروا، قول انت اللي كتحكم، قولها لعمي طبون يعيط سميتو للسفير، وبينوا الجزائريين بان حنا رحنا نعاند فرنسا وحنا القوه الضاربه وحنا كذا، ومن بعد صافي وغادي تطمس القضيه. والمهم يبقى الشعب الجزائري كيتخرج عاد تما كيفاش خرجت واحد عارف داك القضيه ديال كيفاش خرجت منين مشات. لا كلشي هادشي انا غادي نعطيكم السر اللي ما بغاوش يعطيوه لكم. انا الوحيد اللي عارف السر، انا وصحبه عمي طبون، عمي تبون جوج، كاين واحد مشترك بينه وبينه، انا غادي نكشف عليه. وعاوتاني الاعلام اللي كيقول لك لا راه تونس حتى هي راه متحكمه فيها المخابرات الفرنسيه. راه متورطة حتى هي وقيس سعيد. هذاك راه هذا الاعلام اللي كيروج لهاد الاكاذيب، ما تيقوش فيه، ما تيقوش فيه، راه باغي يخلق لكم مشكل مع تونس. عيب الله، هي تونس منكم واليكم. عاد غادي المسالة تحتاج لهكا ولا لا؟ لا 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 لا، ولا المخابرات الفرنسية ولا لا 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 لا. ما تيقوش، ما تيقوش، ما تيقوش، ما تيقوش، ما تبقاوش غير التياقه، والله ما تبقاوش تياقه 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 حتى كتبقاو تيقوا بزاف. لا، تيقوا بيا انا نعطيكم دابا السر اللي قالوا لي عمي محمد، كنت هضرت عليه في واحد الفيديوهات السابقه، ولكن هذه مده انقطع التواصل بيني وبينه، هذاك الشيء باش نسيتو. محمدينو، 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 شكون هو محمدينو؟ محمدينو، محمدينو هو بالامازيغيه، ما فهمتوش بالامازيغيه، انا نشرح لكم بالعربيه. بالعربية هو محمد ديالي، محمد ديالي، هو محمد ديالي، هو كيعشق عمي طبون. عمي طبون كيعشقو ديك الاخبار اللي كيجيبها ليا كيعطيها حتى لعمي طبون. عمي طبون، عمي طبون، عمي طبون، انا وياه، انا وعمي طبون، عمي طبون، عمي طبون، حنا بجوج بينا اللي كيكون عندنا بحال هاد الاخبار السرية. مع داكشي علاش كيقول لكم عمي طبون، عمي طبون كيقول لكم بان انا من الخطط ديالي ما نقولهمش باش ما تبانش contre خطه. لا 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 لا، راه محمد ديالي، محمدينو هو اللي كيعطي هذاك الخطط، ما كيبغيش يفضحو. ولكن عمي طبون ما عرفش، عمي طبون ما عرفش بان حتى انا راك محمدينو، محمدينو كيعطيني بحال هاد الاخبار. حنا جوج محمدينو، محمدينو اللي هو محمد ديالي مكلفاتو المخابرات، ولكن ماشي المخابرات الفرنسية، لا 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 لا، باش ما الله يرضي عليكم باش ما تجيبوش العيب مع فرنسا، والله غادي تجيبوا معها العيب، تجيبوها مع العيب وصافي، وعاوتاني غادي تغلقوا عليها المجال الجوي وديروا ال rond-point، وعاوتاني تحركوا الغواصات، وانتم القوة الضاربة واكبر جغرافيا وبلد المليون ونص شهداء، وغادي تحاصروا فرنسا اقتصاديا لا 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 لا، حشومه كاع، حشومه، لا لا، ما تظلموهاش مسكينه، لا ما تظلموهاش. هذا محمد اينو كيشتغل لصالح واحد المخابرات ما معروفاش على الارض، ماشي هي ارضية، ماشي هي ارضية، لا هي مخابرات نجميه، مخابرات من واحد الكوكب اخر، وهي اللي كتحكم في كل المخابرات العالمية. عنده واحد القوة خارقة هذا محمدينو، هي عنده واحد القوة خارقة كلفاتو داك المخابرات النجميه. قالت له ودي تما واحد السيدة مقهوره في واحد الامبراطورية، عند واحد القارة مقهوره تما، كتعاني، كتشكى من الماء، قلة الماء وكثرة الطوابير. وقالت لك بان ما يسعفهاش بان تشد الطوابير بزاف على الحليب وعلى بوتاغاز، وهي بوحديتها ولدها مخليها في فرنسا. هذيك المخابرات النجميه بقات فيها مسكينه، والله الا بقات فيها من جانب، من زاوية انسانيه، كلفاتو قالت ليه انت هاد السيدة غادي تزولها من هنا، ها دير لها من هنا، دير l'escale في تونس، ومن تونس ديها لعند ولدها لفرنسا. هذا ما كان، هذا ما كان. وانتم خدامين وتثقوا في هذا الاعلام ديال المصيبة الكحله، كيبقى راه واحد الاعلام عندكم تما، واحد الجريدة الكترونية زعما بصراحة كانت قاست هذا الخبر هذا، كانت بحال الا عاقت. انا تنويت قلتها للمحمدين، قلت له شوف ياك ما هذا الخبر ماشي غير انا لمن قلتيها والعمي طبون. عمي طبون منين جابت هذا وكالة الانباء ديال الجزائر هذا الخبر؟ قالت لك بان كاين جهات اجنبية هي التي تكلفت بتهريبها. منين؟ واش من الجزائر ولا من تونس ولا ما بينتش تما. فين بان لي انا تما راه غير استنتاج عند وكالة الانباء الجزائريه، راه بحال الا شمت الريحة، شمت الريحة، شمت الريحه. قلت للمحمدين ياك ما فضحتي الاخر وكتقول لي انا ما تقولش، انت ما تقولش يا السي محمد في شي فيديو تفضحنا. محمدينو قام بواحد العمل جبار، كيفاش دار؟ انه داها، راه ما مشات لا في طائره لا في لا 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 لا، هذاك الشيء كلشي اللي كيقولوا بان شدها الامن ديال معبر الحدود ديال تونس وبانها ركبت في الطائره، لا لا، انما شبه له، شبهت له، وداز بها محمدينو، داز بها يعني كالبرق، كسرعه البرق، حط لهم الشبه ديالها في معبر الحدود، وما حط لهم اعتقلوها وشدوها وتكرفصوا عليها، وحتى هي راه شبه لها، شبه لها، صحاب لها بان هي، لا ماشي هي، لا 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 اختي، لا لا، بوروين ولا بورويل ولا الصحفية ولا الدكتورة اللي قالوا عليها بانها صحفية ما دكتورة ولا كتكذب، وراه حتى هي راه تشبه ليها، كلشي تقولبوا قلبهم. محمدينو داهم، قال لك لا راه قرا داوها في الطائرة، وبان قيس سعيد هو اللي عطى الامر. اللي عطى الامر باش تمشي في الطائرة ويطلقوا السراح ديالها. هاد الخزعبلات ديال الاعلام الله يرحمها، ما تبقاوش تثقوا فيها، ثقوا فيا انا. هذا خبر موثوق من مصدر موثوق اللي تكلف بالعمليه، اللي هو محمد بينو، وبالعربيه، هذا بالامازيغيه، بالعربية هو محمد ديالي، محمد ديالي كيقول لكم هذا ديالي ويعشق عمي تبون، عمي تبون عفوا، هو اللي تكلف بالعمليه. كيقول لكم داز بسرعة بالرقم ما تخشع حتى جابها في تونس، حط لهم الشبه ديالها، الاخرين شدوا الشبه ديالها، اعتقلوها، شبه لهم ومشات الشبه ديالها في طائره. هي المهم راها في فرنسا، المهم راها في فرنسا وشافت ولدها وتفكرت شوية من ذاك الماء ومن ذاك الطوابير. ها الشيء ما كاين، مسالة بسيطه. لاش زعما تقولوا بان غادي نقطعوا العلاقات ونديروا كذا وتبقاو تلهاو مع هذا؟ ما يقولوا لكم بان تلهاو مع هذا المشكل هذا وما تفكروش في شي مشكل اخر اللي هو كبير ديال الطوابير ولا ديال هذا. لا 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 لا، شوف شوف شوف، الله يرضي عليكم، هذا هو المصدر الموثوق، ثقوا بيا، من محمد، ونحن الاثنان اللذان يعلمان هذا الخبر، هو الذي انا هذا العبد الضعيف اللي واقف امامكم، وعمي تبون، عمي تبون عفوا. الله يعاونكم. مرة اخرى غادي نبقى نجيب لكم على الاخبار من المصدر ديالها. والله الله يعاونكم، الله يعاونكم اخوتي الجزائريين، الله يعاونكم، الله يعاونكم، الله يعاونكم. والله ما تبقاوش تثقوا في الاعلام، والله ما تبقاوش تثقوا في الاعلام، راه هذاك الاعلام كيتكرفس عليكم، كيبقى يجيب لكم شي اوهام، كيقول لكم راه حقائق، راه المخابرات الفرنسية متورطة. لا، كاين المخابرات نجميه نجميه.